يا شيخ بنود الحالة منيحة شاك دير هنا دوك تبحروا تو من جيت تو وش باقي مشتك يا الصباح ولا بكرت. هاي تلاني اليوم جيت بكري بكرت اليوم جبت معي الطفل وجيت كليانيس والله لا كلياني هنروح نبحرق هالجيران ها فلان راح ها فلان ما راح أي قلنا نجيبوهم وخلاص وجبت خودك للبحر باك هيا وجبته شباد تو من جيت انت الدار. لا هذا اللي جبت معي الثلاثي وجيت قلنا نضربوا دورة بحر وشور غادي هاي صفحة وشور وهي هاي هذا بصوارها أولا أيوة الحالة من هاش بنوده أخويا عومو حرز ويديك البحر 13 حرز حرز هي هم بنتلاقاو قدر ماني هذا كنت عامل خارج بنوده هي تهلا دور هنا يوم تبعت هي كاش حاجة عيط في عليه هنايا لما استنيش تيني في القهوة بنوده لي هي تهلا بروح تهلا في خوكه وبكمل بلا ما نوصيك هيا تهلا شوف قدامك وبركة ما تتبع بعينيك هيك حاصل هيا صح تهلا بروحك يويك عزبني الآخر له يودي أكون عوم وندور شوية ولا ويه تارو روح مع سبي مع خالي بن وداهم بعدنا خويا راك باليه يوديك عزب روحك في العسكر هذا غادي كينا يصيص بعد تروح قابوي يقلق غادي كينا ولا تروح بعوبة ولا عوم تاع المساكين خصك غير كرعيك عند الشط وصي زعق بدي ما تطالع لي هذا روح انت يا عمر روحك أي وقتي كان يجيب بقولي أكتب الشعر الأصفر وشعر خدينا بدل الشعر الأصفر والأحمر أي المهم تهلا وعس خوك بركة ما قعدت أي صح كاش حاجة ولا أي ما بنعود فوقي أي صح المهم لا يعيط لي صاحبي هذا مني أي مهم من بعد أي صح يجيبون له ورا الطفل ما يشوف فيه قاعد هاتوا عربينا ما تشوف فيه مع ولدكم أي شوف مشارك شوف فيها يتبع قلت لها أصحابنا والله لا قلت لها لا خدينا عاديين من شوف هو اللي شوف كانوا يتبعوا فيهم رايحين مولين معهم شوف ويلعبها لي إمام لكن نقول طلبك المغرب قام يفوتها العشاء وبدا يسبها وتقول إمام شوف غادي ايش بيدري هنايا شو ذريه هنا هو ما كناش بكري هنا كيما كانت الحياسي والحشماس هيا بس يا حافظ الله يا حافظ أنا أني قلت لي شو بدك شو والله كنت نوصي فيه ضرب قلت له أخي لا ما شاء الله صار ولا درجة ياك والله هذا وكنت نوصي فيه هيا يقول لي من قدامك كاش جديد في العسكر كاش حية كاش إضافة كاش أبن عمي نقول مش خبر فيها قال لي كاين مش عارف كاين شوية فيها بس ما يعرف مين ده يا تلني نقول لك راه فيها الخير فيها خير كبير يا مثلا قلت الواحد تلاقى لي يبدي كاين يبدي قلت لك كاين تفاعلوا خير تجدوا سيدي انا بشويه ورانا نقدموا خبر خويا مليح فيها الاموالين بصح دير حسابك لو انا كنت يا مثلا نقدر مع السيد قلت لها ودي شوف اصلا الصيف تنقص فيه الخدمه هذا يكون جيات وهذا كنا في العسكر وش تبعيدين لكن لازم لنا نصبروا شويه يفوت الصيف ان شاء الله وفيها قول ان شاء الله. لا مكان ثاني عندنا حوايج واحد اخر نديروها هي درت له السيد قال لي ودي منا فيها قلت له فيها وربي فيها خير ان شاء الله على ربي ان شاء الله فيها خير. اولياء سيبنا وذاك قتلونا بالكذب الناس ما يتامن الناس والله ما يتامن ذاك يطيح لك تقول له يقول لك ودي يكبر لك كلمه والله العظيم يقول لك هودي قتلتونا عليه بالكذب ولكن ويتهاضروا بلا فائده ودي الناس ما كل الناس انتعرت والله يا سيدي بنعود على الناس لا ضاعت قلت له مسكين كاين مثلا 5 سنين وهي قالع ايوه في التاليه كل يقولها غير بالاخر كاين له غلطه سي بنوده ضروك احنا يا سي بنوده راه خاصنا الرافع عليه كنت مثلا كون يعطوه مثال رافع عليه حل عليه والشهريه ياكل بها ويشرب بها حمو هذيك الناس راهي في الديونات وراها وما هيش واحد ما وعاوي بواحد يا ودي ما يحيى الشيطان كاينه منها هي كاينه حتى تقول لها صحيحه حبسها وشبه يدير حامس وشبه يطير ودير جنحها وطير كاين اللي تلقى في الدار ما ناض ما دار مسيره ما هدر ما رنش وقاعد النهار هو قابض حل فمه ما عطاوناش ما داروناش ما صنعوناش عليه حلق شويه ثاني يتحرك
ودير وهدار كيما الغاشي. هذا ودار قدي في الدار وبغيت الناس يقول لك يعطيو حلول. هاو الحلول دايرين نهضروا عليهم. هاو تخيل ولا نقاد تقول لي هذا كل لازم يعني الإنسان شوية يكون واعي. صح كذا الكلام بس هل يكون الواحد حاو يعود والله لحية كبيرة خلاص.